الشيخ ناصر بن مذكر بن شافي آل شافي بن هاجر من المرافقين الخاصين للشيخ زايد الله يرحمه. اخوه، مو هو مرافق، اخوه خاص له. وولده الشيخ شافي بن ناصر كان ذيك الايام توه صغير، وهو ما زال صغير، كبير قدر لكن السن. الله يرفع قدره. فطلب الشيخ زايد، جاب له بيت على قافية صعبة، وطلب من اخوياه انهم يجارونه، وجاراه ابو ناصر، ونبي نسمع مجاراته للشيخ زايد الله يرحمه ويطول في عمر السامع. وعمرك وعمر من اسلم يسمع. يا ابو ناصر. اول شيء سلم على متابعينك، وقصيدة طال عمرك، وكان في عجز بيت، اتوقع ان انت واحد بس تسوالك ملا. ملا. إيه. على ملا. على ملا. إيه. فشد انتباه الشيخ زايد، قال يا ربعنا من اللي بجاري هالبيت بشرط 5 ابيات والفكرة مكتملة والمحتوى واضح، محتوى القصيدة. يا سلام. قلت له طال عمرك غزل انا ما اقدر. ايه، ممنوع منه. ايه، ما لا مش ممنوع، بحره وسيع. ايه، ولا يستهويك. ما يستهويني. اسلم. على الثاني يوم، وش عمرك ذيك الايام؟ 21 22 سنة. توك. إيه. قلت انت واحد وانت تسوالك ملا. تقصد الشيخ زايد. صحيح. إيه، انا روحت في بحر زايد بو سلطان. إيه، جعل الجنة. الله يرحمه. اب ومعلم ورئيس دولة كلها. كلنا نحبه الله يرحمه. ما عينت حد ما يحب زايد، جعله الجنة. اسلم. انت والد واحد. هو البيت يقول انت واحد بس تسوالك ملا. وأنت كملت عاد هي عليه. معمومه ترى. ايه. ما كانت مدح. قلت انت واحد وانت تسوالك ملا، من هو مثلك زايد بهذا الوجود يا الزعيم اللي رقاها من العلا، مال طيبك سيدي حد وحدود، نلت حب الشعب كله والولا، وبالمثل للشعب في حبك تجود، حاكم بقدومك الهم انجلب يا الزعيم اللي على شعبك ودود، وباسمه اللي في سما العرش اعتلى، يحفظك ويطول عمرك بالوجود. الله جعله الجنة. الله يجعله الجنة، والله يصح لسانك، ما شاء الله تبارك صح الله بداية. ما شاء الله تبارك الله. وين الابداعات ذي؟ وين يا ابو ناصر؟ فهيد تحدني اليوم. والله تراه رافض، لكن انا القريحه، وانا والله انقد لي يمكن 20 سنة ما كتبت. الله يصح لسانك، والله يرحم الشيخ زايد وابوك ووالدينا ووالد المسلمين. ما عليك زود، الله يطول من عرب غالي. جعل الله يغليك عند وليك ويرحم والديك والسامع انت وابو محسن اخونا الكبير السنافي.